إلي. نروح على سفير. خير ان شاء الله. هذا الرئيس عندك؟ لا ماشي، حياك. اليوم انت طبعا مطلوب انتخاب رئيس ونائب رئيس واعضاء لاتحاد المقاولين الفلسطينيين على مستوى الضفة، على مستوى فلسطين، الضفة وقطاع غزة. احنا هون في منطقة طول كرم، وفي لكل منطقة في طبعا صندوق. ببلش الانتخاب من الساعة 9 للساعة 5. الزملاء المقاولين من المنطقة بيجوا هون، بكل واحد بيجي بنتخب الناس المقتنع فيها طبعا، كرئيس، نائب رئيس وعضو، 5 أعضاء، في 5 أعضاء، في رئيس وفي نائب رئيس. بالإمكان إنه الزملاء من مناطق ثانية يجوا ينتخبوا هون، أو من هون يجوا ينتخبوا في مناطق ثانية.